كل موقف حصل لنا في الطفولة هو مؤثر في حياتنا دلوقتي، بس مش كل موقف حصل لنا في الطفولة بيشكل حياتنا دلوقتي. ففي فرق كبير قوي ما بين ان انا اتأثرت بطفولتي وان انا اسير طفولتي. ناس كتير قوي بتبقى تظن هو انت ليه يا ابني مالك كده مش ناجح، وليه مالك كده تعبان؟ اصل انا اهلي كانوا بيعملوا فيا كذا، اصل بابايا كان بيزعق لي، مامتي كانت بتقول لي كلام سلبي، مامتي ما كانتش بتسمعني. وكأن اصبح في حاجه كده شرط كونديشنال، ان انا لازم اكون اتربيت بتربيه 100% عشان اكون انسان كويس. فتلاقي تقول لي انا ما عنديش ثقه في نفسي عشان مامتي كانت بتقول لي زمان هو انت فاكره نفسك حلوه ولا ايه؟ انا كان عندي موهبه لعب الكوره ولا بغني حلو، وكانوا بيتريقوا عليا ويقولوا لي روح ذاكر، فانا بقيت مهزوز ومش عارف الاقي اي حاجه حلوه في حياتي. بنقعد طبعا نتكلم دلوقتي على البوزيتيف بارنتنج والحاجات الجميله جدا دي، وفعلا دي تساعد ان نطلع شخصيه سويه. بس مش كل واحد اتربى تربيه غير سويه هيطلع شخصيه غير سويه. طبعا غير ان حد تعرض لصدمه او تروما في طفولته فده محتاج علاج نفسي، دي قصه تانية. لكن انا بقول ان احنا بقينا نرمي شماعه كبيره قوي على فكره التربيه بتاعتنا عملت فينا ايه. هي اثرت فينا، وده ساينتفكلي علميا حقيقي صح ان التربيه بتشكل جزء من شخصيتنا، لكن احنا عندنا حاجات كتير قوي تانية منها تقبلك او استقبالك للوضع. فانت لما كبرت وبقيت في اكتر من 18 سنه و20 سنه تقدر جدا هم فعلا هزوا لي ثقتي في نفسي، بس انا اقدر ابني حاجه تانية. وشفنا نماذج كتير جدا من الناس لعيبه كوره ولا مغنيين، لعيب كوره ناجح جدا يقول لك انا زمان كانوا بيضربوني عشان بلعب كوره، بس ما كانش حد بيقعد يسقف له ونقعد نسمعه ونتقبله ونشجعه زي ما بيحصل دلوقتي. ومغنيين كتير ومن اشهرهم يمكن تامر حسني كتير في انترفيوز يقول قد ايه كانت طفولته صعبه على المستوى الشخصي، ان هو نفسه ما كانش ماديا واجتماعيا، وكمان في مشاكل في البيت نفسه، عدم وجود باباه وازاي هو تجاوز كل ده وبعد كده جاب باباه وقرب العيله. انت اللي بتختار، انت اللي بتختار هتستسلم للي حصل لك في الطفوله ولا انت بقدرتك تقدر تغير في الطفوله. فخليك فاكر ان انت مش اسير الطفوله، انت بايدك تجمل الصوره.